ازيكم يا شباب. في الفيديو ده ان شاء الله هعرفكم طريقة عمل سوفت وير لموبايل سامسونج نوت 3 بطريقة سهلة جدا وبطريقة جميلة جدا من غير ما تروح لمهندس صيانة بتاع التليفونات وتدفع 100 جنيه. انا هقولك عليها النهاردة مجانا ومن غير كمان ما تقفل الموبايل. يعني في طريقة تانية، يعني مش الطريقة ديت اللي انا هقولك عليها النهاردة لازم تقفل فيها الموبايل، بس انا هخليك تعمل السوفت وير من غير ما تقفل الموبايل وبطريقة سهلة جدا. انت اللي عليك هتدوس على الزرار بس. تمام. ومش عايز بقى اطول عليكم، نخش بقى في الموضوع على طول. هتفتح الموبايل سامسونج نوت 3. تمام. وبعدين هتروح عند الضبط اهيت الخانة ديت، طبعا كلكم عارفينها. طبعا اعمل موبايل عربي، ما تعملوش انجليش، عشان لو عملت انجليزي انت حر بقى، انا ماليش دعوة، عشان ما حدش يقول لي هو انجليزي. انا بصوا يعني انتوا حرين بقى. هتروح هتدخلك عند القايمة ديت، مش عارف يا زهرة ولا لا، بس انا عشان انا ماسك الكاميرا فيعني اعذروني. هتروح عند القايمة ديت، في عندك الاتصالات وعندك الجهاز وعندك ادوات التحكم وعندك عام. هتروح عند عام اهي، اللي هي الخانة اللي على الشمال خالص دي، هتروح عندها اخر واحدة على الشمال، تدوس عليها اهي عام. وبعدين هيظهر لك القايمة ديت، قايمة طبعا طويلة عريضة. انت هتروح عند النسخ الاحتياطي واعادة الضبط، هتروح عند اللي هي تالت واحدة دي اهي، تالت واحدة. انا مشاور لك على كل حاجة عشان ما تتعبش وانت بتعمل حاجة. تمام. عندك حسابات، عندك سحابة، عندك النسخ الاحتياطي واعادة الضبط. هتروح عندها هتدوس عليها كليك يمين اهو. وبعدين هتظهر لك القايمة ديت برضو، هيدخلك على القايمة اللي حضراتكم شايفينها ديت اهي. بعدين هتروح هتلاقي البيانات الشخصية اللي هي اخر واحدة. البيانات الشخصية دي هتروح عندها وهتلاقي اعادة تعيين بيانات المصنع. طبعا انت عندك النسخ الاحتياطي لبياناتي، وعندك نسخ الحساب احتياطي واستعادة القائمة، ملناش طبعا دعوة بالكلام ده. وعندك اللي هو فوق دي نسخ احتياطي واستعادة، ملناش دعوة طبعا بالكلام ده خالص، عشان بس تكونوا عارفين. هتروح عند اعادة تعيين بيانات المصنع، ندوس عليها بقى اهي ديت عشان مش عارف هي ظاهرة ولا لأ. عامة هتروح عندها. تمام. تدوس عليها وبعدين هيظهر لك القايمة دي برضو، اعادة تعيين بيانات المصنع اهي. انا بحاول اقربها بس طبعا لما بقربها بتبكسل. تمام. طبعا الكلام ده كلام، عايز تقرأ مش عايز تقرأ براحتك. تمام. هتروح عند اعادة تعيين الجهاز، هتدوس على الزرار ده، هو ده يا باشا كل حاجة، ويتعمل السوفت وير بضغطة زرار، من غير بقى لا تروح بقى عند المهندس صيانة وتدفع 100 جنيه صيانة، 100 جنيه قصدي سوفت وير، ولا الكلام ده كله. هتدوس على اعادة تعيين الجهاز اهي من القايمة ديت، اعادة تعيين بيانات المصنع. طبعا بيقول لك سيتم مسح جميع البيانات من ذاكرة الجهاز واي كلام بقى بعد كده. هتدوس عليها اعادة تعيين الجهاز اهو، من غير لا تقفل الموبايل ولا اي حاجة. تدوس على القايمة دي، على الخانة ديت اهي، اللي هي الخانة دي اعادة تعيين الجهاز. وهيظهر لك بعد كده الصفحة ديت اعادة تعيين بيانات المصنع، زي ما انتم شايفين كده بالظبط اهو. سيتم حذف جميع معلوماتك الشخصية والتطبيقات التي تم تنزيلها وسيتعذر استردادها اهو، عشان برضو انت تبقى عارف الكلام هو واضح، عشان يا جماعة تبقوا عارفين. هيتم حذف جميع معلوماتك الشخصية، هتعمل له سوفت من اول للاخر. تمام. عشان برضو انتوا تبقوا عارفين، عشان لو حد عنده حاجة ولا بتاع في الموبايل يلحق يشيلها ويحطها على الجهاز عنده على الكمبيوتر او اللابتوب، او يحطها في اي حتة تانية. تمام. بس وهتعمل مسح الكل، زي ما انا قلت لكم هيتمسح كل حاجة. فانت قبل اي حاجة، لو عندك صور فيه ولا حاجة ولا اغاني ولا بتاع او اي بيانات شخصية، حطها على جهاز تاني. تمام. قبل ما تعمل الخطوة دي، انا برضو قلتها وبكررها عشان تبقوا عارفين يا جماعة. تمام. هتعمل بقى مسح الكل اهي، الخانة ديت اهو مسح الكل، بس كده هيمسح.
تدوس على الزرار ده هيتعمل ايه؟ سوفت وير. تمام. بس كده اهو هنعمل مسح الكل، ندوس اهو، بس الجهاز طبعا ايه هيعمل سوفت وير اهو كده. الجهاز اهو بيتعمل له سوفت وير عشان برضو انتوا ايه تبقوا عارفين اهو. سامسونج جالاكسي نوت 3 اهو. بس كده كده احنا عملنا ايه؟ سوفت وير للجهاز، من غير بقى لا تروح لا الفني ولا تروح بتاع الصيانة وتدفع 100 جنيه. بس اهو جاري المسح، تعمل مسح للجهاز يا جماعة اهو. طريقة على فكرة، الطريقة دي انا جربتها امبارح بجد والله يا جماعة، احسن من الطريقة اللي هي بتاعت قفل الموبايل دي. بتاعت قفل الموبايل دي وحشة جدا. انا ما حسيتش بصراحة، انا عملتها يعني لما عملتها والله العظيم كأن الموبايل ما اتعملوش سوفت اصلا، يعني رجع زي ما هو بالظبط. بس اهو احنا كده عملنا له سوفت وير. هتخش على الموبايل زي ما يكون ايه لسه جديد، لسه انت جايبه من علبته. بس اهو عملنا السوفت وير واخر حلاوه. بس وزي ما انا قلت لكم إيه هيتمسح كل حاجه من على الجهاز، فانت ايه شيل الحاجات الاول وبعدين ايه اعمل له سوفت بقى ايه براحتك، لو في اي صور في اي حاجه، عشان كل حاجه طبعا هتتمسح وهيرجع الجهاز جديد نوفي. بس انا قلت لكم كذا مره، عشان كده دايما يا جماعه بقول للناس يعني ايه تستنى لغايه اخر الفيديو، عشان كل ملحوظه بتبقى مهمه وكل حاجه يعني بنقولها بتبقى مهمه، ولازم انتوا تبقوا عارفين كل التفاصيل. يعني كل التفاصيل الصغيره دي هتفرق، لو انت في حاجه مهمه ولا حاجه في الجهاز هتفرق معاك وهتزعل عليها بس اهو ما بتاخدش وقت على فكرة، يعني الطريقة دي طريقة يعني سريعة جدا، دي أسرع طريقة انت بتعملها وبتعمل له سوفت سهل جدا كمان، يعني بتدوس على الزرار وخلاص من غير أي حاجة اهو. طبعا هو ايه دلوقتي ما تجيش طبعا ناحيته وهو بيعمل العملية ديت، ولا تدوس على أي زرار ولا تعمل اي حاجة، تسيبه كده مع نفسه هو بيعمل التحديث لوحده. جهاز من الاجهزة كويسة جدا سامسونج نوت 3 ده بجد، يعني جهاز جميل جدا، والكاميرا بتاعته قوية جدا على فكرة، سواء الامامية او الخلفية. بجد جهاز بجد كويس جدا. بس انا يمكن الكاميرا عندي اللي هي الامامية فيه يعني باظت كده، لا زي ما انتم ما شايفين الحتة دي بتطلع الصورة وحشة فيها، فما بصورش فيها بالأمامية. بس كاميرا جميلة جميلة جدا، جميلة جدا جدا والله، بتطلع الوش حلو قوي على فكرة والله، مع ان الموبايل ده قديم خلي بالكم، قديم جدا. انا يمكن بحب الحاجات القديمة انا قوي يعني. بس كده احنا عملنا السوفت وير اهو، يعني سهل جدا، يعني سهل جدا من غير اي حاجة، ولا بقى تروح بقى لبتاع الصيانة وترزع 100 جنيه على طول. بس والخطوة بقى اللي جاية بقى ايه هنسجل الدخول بقى وكده. بس انا ايه يعني بخليني دايما معاكم في كل خطوة، يعني كل خطوة بنعملها زي ما بنعمل في المواقع كده، ناس يعني اللي متابعين عادي. كلنا يعني بنتعلم على فكرة، يعني كلنا بنتعلم وانا بتعلم والله. يمكن حد لما بيكتب لي مثلا تعليق ولا بتاع بقول له والله يعني احنا بنتعلم كلنا، يعني انا بتعلم واللي عنده معلومة يقول لي والله، يعني انا مش بتاع ده، مش اينشتاين يعني والله. يعني بقول والله حتى يعني في التعليقات وكده، وبتكلم دايما بقول يا جماعة اللي عنده معلومة يقول لي، ما فيش مشكلة والله، هسمع منه واخد منه المعلومة يا ريت. يعني اللي يقول لي معلومة يقول لي معلومة والله، يعني دي حاجة حلوة على فكرة، يعني حاجة كويسة جدا ان انا اتعلم من اي حد. يعني اي حد انت ممكن تتعلم منه على فكرة، مش ممكن انت ممكن وانت ماشي في الشارع تتعلم من اي حد في الشارع، ممكن تتعلم من اي حد، يعني تتعلم حاجات كويسة يعني مش حاجات وحشة. العالم مش عيب يعني. بس احنا كده ايه يعني عملنا، بس انا ايه يعني مستنيين اهو
مش عارف هيطول ولا ايه، بس هو يعني ايه بيمسح طبعا الجهاز اهوت. طبعا لو كان هيطول خالص انا كنت قفلت، يعني كنت قفلت وفتحت تاني. بس اهو فتح معانا اهو، فتح معانا. هتدوس طبعا اللغة اللي انت عايزها، يعني زي ما انتم ما شايفين كده اللغة اللي احنا عايزينها الاول هتظهر لك. احنا طبعا عربي، هتدوس عربي. تمام، تدوس عربي وبعدين تدوس اهو، تدوس بدء اهيت. مش عارف ظاهرة ولا لا اهو بدء. طبعا خطوات سهلة جدا زي ايه اي خطوات عملتها قبل كده. اعداد الواي فاي تكتب التالي. تمام، دين طبعا هتعمل اللي هي الاتفاقية وبيانات تشخيص اي كلام كده اهو. بعدين تدوس نعم وتدوس التالي. حاجات طبعا كلنا عارفينها يعني، بس احنا برضو ايه بنعملها مع بعض. او جاري التحقق من الاتصال. تمام اهو. بعدين اتفاقية كذا كذا كذا، تدوس التالي برضو مفيش مشكلة. تكتب طبعا الاسم بتاعك اهو، اسم الاول جلال اهو، كتبنا الاسم. التالي سيف، بس كده اهو. تعمل تم جلال سيف، والتالي نعمل التالي. بس خلصنا اهو. بعدين تعمل التالي زي ايه زي كل مرة اهو، بتدوس. بعدين ايه تعمل تخطي. بعدين تعمل تخطي برضو. وبعدين بيقول لك انشاء حساب، اعمل تخطي. عايز تفعيل الوضع السهل اهو. لا طبعا احنا مش عايزين الوضع السهل، نعمل انهاء اهوت. بس اهو الموبايل رجع جديد اهو زي الفل اهو. عملنا تحديث اهو زي ما انتوا شايفين، الموبايل رجع جديد اهو نوفي. بس كده، بس اهو دخلنا على الموبايل اهو، كل حاجة ممسوحة وكل حاجة زي الفل. بس كده دي كانت الطريقة. ارجو ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. ان شاء الله باذن الله اشوفكم في فيديوهات تانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.